دي سلسلة فيديوهات عن الunlawful presence أو الوجود الغير قانوني هنا في أمريكا، وده الجزء الرابع. لو أنت عايش هنا في أمريكا وعندك الunlawful presence يعني وجودك موجود بشكل غير قانوني، يعني قعدت فترة من غير تصريح قانوني، في حل ممكن ينقذك من إنك تتمنع من دخول أمريكا تاني 3 أو 10 سنين. الحل ده اسمه الunlawful presence waiver أو I-601A waiver. الابلكيشن ده أو التصريح ده بيسمح لناس معينة إن هم يتجاوزوا هذا المنع ويحصلوا على الجرين كارد من غير ما يضطروا يسيبوا امريكا لسنين طويله. لو دي انت اول مره بتشوفني، انا اسمي يابانوب امين، محامي مصري وحاصل على ماجستير في القانون الامريكي، وبذاكر حاليا للحصول على رخصه مزاوله مهنه المحاماه هنا في امريكا. عندي شركتي الخاصه في اي بي اس ايميجريشن اللي من خلالها بقوم بمساعده محامين الهجره المختلفين في كل الولايات، وشغلي بيشمل مراجعه الاوراق وترتيب المستندات وتجهيز النماذج المطلوبه لكل نوع قضيه هجره وتجهيز ملفات الهجره بشكل منظم ودقيق. وهدفي ان اساعد المحامين اللي انا بشتغل معاهم وكل عملائهم وحضراتكم ان القضايا تتقدم صح من اول مره ونوفر على بعض وقت ومجهود للجميع. طيب مين اللي يقدر يقدم على الويفر ده او على التصريح ده؟ لو انت زوج او طفل او والد لمواطن امريكي او لحامل جرين كارد، تقدر تثبت ان غيابك عن هذا حامل الجرين كارد او عن المواطن الامريكي ده هيسبب مشقة شديدة جدا لقريبك ده. يعني انت دخلت بشكل غير قانوني هنا في امريكا وتزوجت، وبتقول لادارة الهجرة ان وجودك بعيد عن زوجك الامريكي ده هيسبب له مشقة شديدة جدا، وانه مفيش اسباب تانية تمنعك من الدخول لامريكا غير بس الانلافل بريزنس او الوجود الغير قانوني بتاعك اللي موجود، فانت كده ممكن تكون مؤهل لده. المميز في التصريح ده انك تقدر تقدم عليه وانت جوه امريكا قبل ما تسافر للمقابله في القنصليه. هيتطلب منك الموضوع انك تسافر للقنصليه بتاعتك للبلد بتاعتك علشان خاطر تعمل الايميجرانت فيزا انترفيو بره امريكا، وده بيقلل المخاطر انك تفضل عالق بره البلد. هو الموضوع معقد شويه وممكن يكون لافف شويه، بس احنا عشان بنشتغل في الموضوع ده على طول الموضوع بالنسبه لنا بسيط جدا. ودي الخطوات باختصار. اول حاجه، انت قريبك ده بيقدم لك على ابلكيشن اللي هو بتاع لم الشمل الاي 130، وبعدها بيقدم معاها على الويفر ده اللي هو ابلكيشن اسمه I-601A، وبتستنى الموافقه بتاعه اليو اس سي اي اس او اداره الهجره. بعد كده هتطلب منك انك تروح تعمل مقابله بتاعتك في القنصليه اللي هي بره امريكا، ولو اتوافق عليك بترجع تاني بتاشيره المهاجر اللي هي بتاخد بيها الجرين كارد. بس خلي بالك، الموضوع ده معقد جدا ومحتاج ادله قويه جدا عشان تقدر تثبت المشقه اللي هتحصل لزوجك اللي معاه الجرين كارد او اللي معاه الجنسيه الامريكيه هنا في امريكا. اي غلطه ممكن تخليك تترفض. الافضل انك طبعا تشتغل مع مكتب محاماه او محامي هجره عنده خبره في النوع ده من القضايا. لو انت شايف ان الفيديو ده فادك، احفظه دلوقتي عشان ترجع له تاني، وسيب لي تعليق لو عندك اي سؤال، او اعمل شير للفيديو دلوقتي علشان خاطر شخص تاني ممكن يستفيد من المعلومات دي.